بس مع وجود العدسة دي هتوسع مجال الرؤية البشرية لحد 1600 نانومتر، يعني هتساعدنا في تشخيص الأورام والأوعية الدموية عن طريق الحرارة، وهتساعدنا في عمل ألوان عن طريق تحويل الأطوال الغير مرئية زي الأحمر والأخضر لألوان مرئية، وبالتالي مش هتحتاج نظارات لعمل ألوان ولا الكاميرات للأشعة تحت الحمراء، وهتساعد المطافي يشوفوا الناس وسط الدخان أو اللي تحت الأنقاض، وكمان هتساعد في كشف التزوير، أي حبر أو أي علامة مائية هتظهر بالعدسة، وهتتبدل مكان نظارات النايت فيجن، يعني هتساعد في الحروب إنهم يشوفوا الهدف في الضلمة أو اللي ورا حاجز بسيط، أو يستخدموها في أبحاث الطاقة والروبوتات أو حتى الفضاء. العدسة الخارقة دي نقلة تقنية جديدة في قدرات الإنسان، عشان لو اتطورت للألترا فايلوت هتقدر تشوف زي النحل والفراشات، وتشوف أنماط جديدة على الطبيعة، وتشوف زي النسور والصقور، يعني تشوف الألترا فايلوت وتحدد مكان الفريسة، ولو اتطورت أكتر هتنافس سمكة القرش في البحر. العدسة مش مجرد اختراع علمي، لأن اللي بنشوفه خيال النهاردة هيبقى واقع بكرة.